السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل. اليوم لو 21 ديسمبر 2019. ان شاء الله كوم سا ايتي كونفوني في السيمانه اللي فاتت حبينا نعملوا ان بتي ريكابيتولاتيف على لو بروسيسوس نتاع السيليكسيون في بروغرام ترافايور كاليفيي نتاع الكيبيك ونتاع الفيدرال لونتري اكسبريس. هذايا الموضوع حكيت فيه بليزيور فوا، مي ça reste devant les modifications اللي جرات في القانون واللي attendu باش تزيد يهبطوا des modifications في les quelques semaines prochaines. donc اقتضى التنويه وتفسير البروسيسوس اللي هو تشعب أكثر، ولا un processus de plus en plus compliqué. هذه تفهموه في البروسيسوس وفي البروسيدور كيفاش بريفيو باش تولي بالنسبة للكيبيك وديجا en exécution من 2015 au niveau de l'entrée express fédérale. أول حاجة je m'excuse على semaine dernière والروتار نتاع الجمعة هذيا dû à une mise à jour في البلاتفورم de diffusion اللي تربط الفيسبوك واليوتيوب. c'est bon normalement مادام تعدت diffusion on n'aura plus un problème في les semaines prochaines ولا في les prochaines diffusions. Ça n'empêche désolé pour le retard et désolé pour l'annulation de la semaine dernière. Ben juste حطوا لي سي بون سي tout est ok بالنسبة للصون اوديو فيديو كل شيء. ما تنساوش راهم تو لي فيديو هذوما راهم محطوطين في المير نتاع الباج اوفيسيال نتاع بيانفينيو كندا ومصبوبين في الباج في السيت يوتيوب في الشين يوتيوب نتاع الفيلم بيانفينيو كندا. للي يحب يرجع pour mieux avoir des informations ولا pour les explications antérieures هذا يرجعوا لليوتيوب. abonnez-vous فيها الشين باش تنجموا يجيكم لي نوفوتي تو سكي تم ديفوزيون اوتوماتيكمون تتحط في الشين يوتيوب باغ لا سويت باش تنجموا تكونسلتيوها في راحتكم كان ما حضرتوش على اللايف. به مرحبا بكم الناس الكل. هذا هو كم مقدمة للموضوع. ندخل في الصحيح اللي هو البروغرام les deux programmes travailleurs qualifiés بالنسبة للفيدرال وبالنسبة للكيبيك. كما تعرفوا نبداو نحكيو على الفيدرال علاش؟ على خاطر الكيبيك ماشيين في التمشي اللي كوبي كولي ماشيين باش يوليو كيما لونتري اكسبريس فيدرال دو تيل سورت نفس البرانسيب نفس اللوجيك. جوست لنا كيلكو شوز كي مونك جوسكا دات نستناوهم في لي ريغلومون جدد اللي بريفيو يهبطوا. نقولوا من هنا لاخر العام نوصل ل 21 بوتيتر ينجموا يهبطوا ديسي ميم لا سيمين بروجين يهبطوا ريغلومون جديد سورتو الغري دو بونديراسيون تاع السيستم اريما اللي على اساسها باش يتم الشوا. اللوا هبطت في البوبليكاسيون في الA 45 le 30 octobre dernier اللي بالقانون بالريغلومون اللي تم غري دو بوانتاج. اما publication نتاعها مازالت ما هبطتش. j'ai envoyé personnellement une lettre d'accès à l'information باش نعرف الجري هذيا مالوغوزمون ما يكومونيكيوهاش وقال لك باش يهبطوا ديسي هما selon leur réponse قال لك tous les GPI معناها les nomenclatures de procédure d'exécution اللي تنحاو من السيت من هنا 6 شهور باش يهبطوا الكل. ça n'empêche نقولوا اللي الجري دو بونديراسيون sûrement قبل لو 16 جونفي تبدا حاضره. علاش؟ خاطر 16 جونفي هي الدات بوتوار بالنسبه للسوميسيون دي دوموند دي ديكلاراسيون دو ديغي بالنسبه لك 3800 دوسي اللي عطاهم ليكسيبسيون ولا موندمون اللي جرى في اللوا 9 في جوان. دونك نستناو في الايامات الجايه لي دو بروميير سومان نتاع جونفي باش تكون تما دي ابريوري ثم دي نوفوتي بالنسبه للريغلومون ونورمالمون لي زيكستراكسيون يبداو ابارتير من جانفي ان شاء الله. rien n'est officiel جوست هذوما دي سبيكولاسيون وان شاء الله هذا يتوقع خاطر وصلنا اخر مرحله في الانتظار بالنسبه ل 2019 و2019 وفاء. هذا هو بالنسبه غروسو مودو. دونك باش نعطيكم اليوم ان شيما كيفاش هو يقولوا بوغ l'immigration في les deux programmes هذوما من غير معلم معناها vous n'aurez pas besoin d'un spécialiste pour vous expliquer شيما واضح les étapes باش ما تدخلوش بعضكم ما تقولوش هذه هكا وهذه هكا. ساعات نلقاو في لي ريزو سوسيو معناها هذا يهز من الجابي والآخر يحط في الخابية عباد مش فاهمة تعطي دي كونساي سو كي مين لي جون على ليغور. صحيح ما نحسوش باللي فهم تاعهم على ميديا خاطر كلكم في ايتاب دو ستاند باي تستناو مي كما شفناه قبل il y en a des gens qui donnent des conseils erronés qui mènent au refus et déroger des dossiers. Faites attention,
دخلنا توا وحدة كيفاش يقولوا هو المنجل في القلة. faites attention dans ce sens. ما تاخدوش الكونساي من les réseaux sociaux قبل ما تثبتوها 2 3 4 5 وإن شاء الله. باهي. دونك بور كومونسي نحب نحكي لكم شوية على لونتري اكسبريس، ونحب من بعد نركز شوية على الكيبيك على خاطر ثما كالكو سبيسيفيسيتي اللي نقول لكم عليهم، وإن شاء الله معناها نقول لكم عليهم وإن شاء الله يتحققوا في القريب. دونك بور كومونسي باش نفسر لكم الانتري اكسبريس. الانتري اكسبريس فيدرال كما تعرفوا هذا ان بروغرام حطته الكندا اللي هي ليميغراسيون سيتوينتي كندا pour accepter les candidats les ressortissants étrangers اللي خارج كندا وحتى اللي في داخل كندا ينجموا يبوستيليو فيه pour recruter des travailleurs qualifiés d'une façon permanente. البروغرام هذا كان بأوردر بسيستم entrée premier sortie حتى في 2015 جرات فيه ليكيداسيون قرابة 120 ألف دوسي اللي été annulé. كيما جا الكيبيك في 18,000 في الفيدرال راه سبقها قبل ب3 سنين عملها الفاز هذيا. Ils ont annulé tous les demandes en instance pour lancer le système Entrée Express. L'entrée Express في حد ذاته c'est un outil très développé, très كيفاش يقولوا هو واضح à l'encontre نتاع الريما اللي مازال فيه غموض وبرشا حاجات ناقصين فيه. لونتري اكسبريس واضح على الاخر وسيستم فيابل كريديبل واوبجيكتيف. الاهم حاجه اللي هو اوبجيكتيف خاطر اللي بازي sur deux volets de d'évaluation اللي هو الاولاني اللي هو الجري دو بونديراسيون اللي لازمك تجيب فيها 67 نقطه. ال 67 نقطه هذيا تخول لك تدخل في الباسان دو كانديداتور، مش كيما لاغيما ما عندك حتى سكور تنجم تدخل في لاغيما. نو لونتري اكسبريس ثم لي كريتير دو ترافايور كاليفيي فيدرال لازمك توصل 67 pour pouvoir déposer. بالنسبه للترافايور كاليفيي il y en a deux autres programmes métier spécialisé و l'expérience canadienne يخولوا لك تدخل. اما نحكيو على الترافايور كاليفيي لازمك تجيب 67 بونت. pour avoir 67 points لازمك كيفاش يقولوا une combinaison de plusieurs facteurs socio-économiques. شنو هما؟ اللي هو العمر، l'expérience نتاعك، الدبلوم نتاعك niveau de scolarité، l'expérience professionnelle و les connaissances linguistiques. هذوما الكل يخولوا لك تعمل selon une grille bien définie توصل 67. عندك الحق باش تدخل في l'entrée express. tu peux créer un compte في l'entrée express. حاجة أخرى l'expérience نتاعك لازم minimum 12 شهر كومولابل. تنجم تخدم عند زوز عروفات دو طون بلان تخدم عامين تلم المهم 1360 اور. هذوما جوستيفيهم دون اون بروفيسيون دو كاتيجوري او A ou B. الاو اللي هما لي بوست دو ديريكسيون، الا تو سكي ميتريز وانجينيورا ولي تيت، والبي هما لي ميتيس لي تكنيسيتي اللي هما دي تكنيسيان سوبيريور الكتريسيان وكل الحكايات هذوك الكل. النيفو هذاك الكل يخول لك تدخل. الكاتيجوري دي والسي والدي اللي هما لي ميتي نو سبيسياليزي ما فيهمش تكنيسيتي، هذوما ما عندهمش الحق يدخلوا في لونتري اكسبريس من باب الترافايور كاليفي فيدرال. اما ينجموا يدخلوا اللي هما الكاتيجوري 72 و 82 و 632 و 631 سي كان صدقني ربي، هذوما ينجموا يدخلوا من الميتي سبيسياليزي اما افيك اون اوفر دومبلوا افيك ان كونترا، ولا يعمل ليفالواسيون نتاع الدبلوم نتاعو والتيتر دو كومبيتونس نتاعو ياخذ ليكيفالونس ان بو تكنيك هذايا واللي بلوز او موان ديستيني بور لي كانديدا اللي موجودين في كندا. هذايا بالنسبه للونتري اكسبريس. دونك اون فوا دخلنا في الباسان اونتري اكسبريس نبداو البروسيسوس. هنايا جو بوبلي البوبليكاسيون، تبعوا معايا باش تفهموا مليح. دونك الفيزا نتاعكم تنجموا تاخدوها en 8 étapes selon le programme travailleur qualifié في l'entrée express. Donc la première étape هي تعملوا l'évaluation de votre score selon le grille نتاع travailleur qualifié fédéral ولازمكم 67 بونت. معناها وصلتوا ل 67 points vous êtes admissible pour déposer un point البروفيل نتاعكم في الباسان entrée express. كان ما وصلتوش لل 67 السيستم il va vous refouler directement ما يقبلكش يقول لك vous n'êtes pas admissible ويوقف البروسيسوس نتاعك. هنايا أول حاجة تعملوها هي l'évaluation de score عند
تخدموا يظل لي ثم معناها في l'entrée express كي تجي تعمل في الcréation نتاعك ثم un outil d'évaluation تنجموا تحسبوا بيه mais il n'est pas fiable à 100% خاطر تنجموا تغلطوا في أي كريتير ويعطيكم une معناها fausse évaluation يحلك في الجنة ذريعة خاطر une fois que l'évaluation نتاعك طلعت 67 il y en a des frais à dépenser اللي هما les frais نتاع l'EDE اللي هي l'évaluation de diplôme étranger ولي تيست لينغويستيك اللي نون رومبورسابل ما يرجعوش هذوما الكل de telle sorte انا شنو نجم ننصحكم faites au moins l'évaluation préliminaire chez un professionnel اللي يحب يقد وحده طول البروسيدور عنده الحق il y en a plusieurs qui ont pu atteindre le Canada avec يعطيو الوقت اللازم ويقراو لي لوا ويتبعوا وعندهم الوقت باش يضيعوه في الحكايات هذاك الكل ينجموا يعملوا اما بالنسبه ليفالواسيون بريليمينير ننصحكم اعملوها عند ان كونسلتون ولا ان افوكا سبيسياليزي في ليميغراسيون pour ne pas commencer على كيفاش يقولوا باش تبداو على صح عارف روحك وين ماشي وعارف الفلوس اللي باش تصرفهم في لي تيست والإيفاليواسيون والوقت خاصة اللي باش يوصلك حاجة مش من بعد تحضر وراقك وتحضر لي تيست وتضيع وقتك وتعدي كل شيء وتخسر فلوسك وتجي ديبوزي اوفيسيلمون يقول لك السيستم vous n'êtes pas admissible خاطر غلطت غلطة من الأول. هذه هي نصيحتي بالنسبة اليوم ودليلكم املك. دونك أول حاجة تعملوا ليفاليواسيون تتعداو تجيبوا 67 اوكي شنو بالشجرة بعد هذيك كي تدخلوا في الباسان باش تدخلوا تحضروا لو ديو نتاعكم وتحضروا تيست لينغويستيك وتصبوهم هنا وين باش تصبوهم في الباسان اونتري اكسبريس كاسكيل با فير باش يعاود يحسب على جري اخرى تتسمى جري دو سيستيم دو كلاسمون جلوبال هذه الجري هذه البوانتاج نتاعها يوصل 1200 نقطة ماكسيموم الكريتير نتاعك سوسيو بيرسونيل ما يفوتوش 600 و600 هذيك نجم تجيك من عند نوميناسيون بروفانسيال بروفانس تختارك تنوصلوا للمرحله هذيك دونك البوانتاج نتاعك اللي كان على 67 باش تعاود يتكلكل باش يدخلوا فيه الكريتير نتاع الكونجوان نتاعك خاطر في 67 ما يدخلوش الكونجوان والصغار باغ كونطخ في الباسان اونتري اكسبريس اللي هو الاس سي جي يتزاد لكم السكور نتاع الكونجوان نتاعك نيفو سكولاريتي نتاعو والاكسبيريونس بروفيسيونيل ولي تيست لينغويستيك هذا الكل يعطيكم ان اوتر سكورينغ يتسمى سكور اس سي جي هذا هو اللي كيفاش نقولوا مفتاح برنامج الهجرة واللي هو منه هو تعرف روحك راك باش توصل كندا en tant que travailleur qualifié ولا vous n'aurez pas de chance. دونك هنا نوصلوا للمرحلة الثانية اللي هي التيست لينغويستيك تعدي التيف في كندا ولا التيسير في كندا الفرنسي واللي هي التيست ولا السيل بي بالنسبة للأنجلي. Une fois حضرت الأوراق هذوك الكل tu peux pas soumettre sans avoir ces documents au préalable هذه faites attention وركزوا عليها. Une fois وصلتوا للتروازيام إيتاب ديبوزيو في الكاتريام إيتاب البروفيل نتاعكم في الباسان اونتري اكسبريس دخلتوا لي دوني دخلوا السكور عطاك عمل لك الكالكول دو سكور عطاك السكور نتاعك في الباسان اس سي جي هنا شنو معناها انت هنا محطوط في الانتظار في قائمة الانتظار بحذاك 120 ألف بور لو مومون يستناو كيفك معناها علاش كندا عندها ان كوتا نتاع جو كخوا ما عرفتش يضل ما كان صدقني ربي ما يعرفنيش عندي 300,000 جينيرال مي بالنسبة للترافايور كاليفيي peut-être في 80,000 ولا في 60,000 ما جو سوي با سيغ من الشيفر هذايا انتوما عندك 60,000 نقولوا تيتر ديكزومبل 60,000 بجنبك الكلهم يستناو في الميغراسيون علاش باش يعيطوا لك ليك انت وما يعيطوش لغيرك هنايا ما ثماش حاجة انت من معناها ثما سيغريغاسيون ولا ديسكريميناسيون ولا شوا سولون ليتيك لوريجين اثنيك نتاعك ولا الكولور دو بو ولا اللونغ نو هنايا السيليكسيون تكون حسب البوانتاج في الاس سي جي معناها اللي سكورو اقوى هو اللي يجي خاطر السكور هذاك متعطيه على اساس ليفالواسيون الرابروشمون والريكوبمون دي بليزيور كريتير بما فيهم الكريتير نتاعك فيزيونوميك comme l'âge, ou un critère de transférabilité de compétences, اللي هو recoupement de vos compétences avec le niveau linguistique نتاعك و l'expérience professionnelle فسرت هدايا في الفيديو نتاع لونتري اكسبريس ترافايور كاليفي ارجو اليوتيوب تتلقاه دونك السكور نتاعك باش يجي باش يتعطى لك سكور
هنايا دو سيتوياسيون كي سو مانيفيست. شنو هما السيتوياسيون؟ حسب ديغنيغ اكستراكسيون توا نهار الأربعاء اللي فاتت آخر سكور كان 469. معناتها هذه 470 معناها الجمعة اللي قبلها كانت 471. الجمعة اللي فاتت اكستراكسيون 469. شنو معناها 469؟ معناها تو لي بيرسون اللي فوق ال 469 سكورهم تجيهم انفيتاسيون بوغ باسي لليتاب 5. قلنا احنا ثم جماعة اللي سكورهم أكثر من 470 ولا 469، وثم جماعة اللي سكورهم أقل من 469 ولا 470. بالنسبة للجماعة اللي سكورهم فوق 469 selon la dernière extraction يتعداو ديريكتومون للإيتاب 5 ويجيهم لانفيتاسيون، معناها يكسبتيو لانفيتاسيون اللي جاتهم ويصبوا لي دوكيمون نتاعهم اللي حضروهم وديكلاراوهم في الديكلاراسيون الأولى في الباسونتري إكسبريس. هنا يصبوا تو لي دوكيمون selon les normes exigées. Faites attention خاطر تم عباد دي كانديدا تجيهم des invitations pour une faute ولا une mauvaise présentation de leur dossier ولا une omission d'un document تجيهم refus. Il y en a plusieurs يخسروا، وسورتو كي يبدا السكور يزيد يطلع لهم جماعتين اخرين ما عادش يوليو يعيطوا لهم. ثاني يكون سكور وهو باغ اكزومبل كيما المره اللي فاتت وقع سكور 453 وقت الاكستراكسيون 451 عمل له الدوموند ابري 4 موا جاتو ريفو تو سكور في 470 ما عادش باش يعيطوا له. معناها il a eu une chance qu'il a laissé échapper de ses mains. صحيح قد وحده هو باش ما نقولوش اللي هو il a tenté، مي اللي باش يقد وحده يحط اون كونسيديراسيون الريسك هذايا اللي في البال. معناها 450 كان جاتو اكستراكسيون ديريكت توا ولالو باش يتعدى للدوزيام التيرناتيف اللي هي الكات مينوت. الكات مينوت اللي هي للجماعة اللي السكور نتاعهم أقل من سكور ديكستراكسيون. دونك كيما قلت لكم بالنسبة للجماعة تجيهم اكستراكسيون ديريكت هذوما لي بريفيليجي، تجي دوموند يصب لا دوموند ويخلص لي فري غوفرنمونتو نتاعو، يستنى 6 أشهر، يعدي البيومتري بعد شهر من الديبو، من بعد تجيه معناها الليتر نتاع ايميسيون دو فيزا وياخذ الطيارة ويطلع على روحه وياخذ الفيزا ويتعدى. هذه البروسيسوس كيفاش يقولوا الهاي واي لوتوروت نتاع لونتري اكسبريس اللي هو في 6 أشهر تنجم تطلع لكندا. جوني دي كانديدا اللي جاتهم الفيزا دون 4 موا ريكور. علاش؟ خاطر الدوسي نتاعو يكون كامل ما ناقصو حتى شيء. à partir من البروميير ايفالواسيون لاجون الاول يكونكلو يقول دوسي كومبلي مريقل 4 شهور تنجم تجيك. سا نومبيش ثم دي كانديدا يفوتوا 6 شهور خاطر يعملوا دي انفستيغاسيون سوبليمونتير. ثم دي كانديدا يوصلوا للعام. جافي دي كانديدا اوسي وصلوا للعام. علاش؟ خاطر الدوسي نتاعهم فيهم كالك امبيغويتي اللي هما طلبوا اكثر وقت باش يتحققوا منهم، سورتو اللي عنده بلوزيور فواياج، اللي يبدا عنده عامل برشا فواياجات هذاك فور بروبابل اللي الدوسي نتاعو يفوت الست اشهر، خاطر هما يستناو لي رابور من لي ديفيرون بيي اللي زارهم باش يثبتوا معاهم ما عملش مشكله غادي ولا لا. ثم دول تجاوب بسرعه وثم دول طفي الضوء وهما يقعدوا يمرجوا فيهم اللي يجاوبوهم بتيل سورت يفوت ديلي 6 اشهر كونفونسيونيل. يقولوا لكم ثم 20% دي دوسي يفوتوا 6 اشهر. هذايا موجود. هذايا بالنسبه للجماعه البريفيليجي. اون فوا خذا الفيزا هذيك تسمى فيزا جوكر يدخل بها نامبورت كال بروفانس في كندا سوف الكيبيك. هذيك يدخل واللي يحب معناها يمشي مادام ما جاتو الاكستراكسيون ديريكت من الفيدرال وهذوك احسن بروفيلات. سا نومبيش نقولوا احنا في لونتري اكسبريس يقول لك ما خلطتش باش نجيب ال 469 ولا 470. شنو هو الحل؟ معناها انا ما يعيطوليش ولا نلقى سكوري في ال 420 و 405 و 410. نو، عندي اوسي دي كانديدا اللي سكور نتاعهم 389 وعندي كانديدات 410 ودي كانديدا اقل كيف كيف زادا خذاو الفيزا نتاعهم. كيفاش؟ بالدوزيام الترناتيف اللي هي الكات بريم. الكات بريم هذيا بالنسبة للجماعة اللي ناقصين أقل من سكور ديكستراكسيون. هذوما aussi عندهم دي شانس مي par le portail des autres programmes de nomination provinciale. شنو معناها؟ هنايا احنا قلنا في الاكستراك في الباسان لازمك ثم 600 بوان تنجم تربحهم كي تاخذ النوميناسيون بروفانسيال. النوميناسيون بروفانسيال مش باش تجيك وحدها هكاكا معناها تطلع حاجة هكاكا،
vous devriez cibler les provinces اللي انت باش تمشي لهم. كيفاش تقول لي انت cibler comment cibler؟ كيما قلت لكم الاول faites affaire avec un consultant dès le début pour évaluer votre score surtout الاولاني والاس سي جي. علاش؟ على خاطر à partir من l'évaluation préliminaire هذيك اللي تسمى البري نتاعها ديروزوار قدام لي فخي اللي باش تخسرهم والوقت اللي باش يضيعوا، يعطيك لي زالتيرناتيف و quels sont les programmes اللي vous aurez la probabilité d'avoir la chance اللي انت باش تمشي لهم تولي تسيبليهم اكزاكتومون. وفين باش تسيبليهم؟ باش تسيبليهم بالسي ام بي نتاعك. علاش؟ خاطر هذوما لي بروغرام بروفانسيو الماجوريتي بازي على الخدمه نتاعك بالضبط الكود سي ام بي. بارفوا باغ اكسبيريونس نلقاو دي كانديدا هما يطلبوا ديجا في السيستم ال10 سنين خدمه، نلقاو دي كانديدا عنده خدمه خدمها قبل 4 سنين هذيك مطلوبه في بروفانس، نخدموا بها الدوسي pour avoir une nomination provinciale. Donc il y en a des technicités, il y en a du savoir-faire. ننصحكم اعملوا ليفاليوشن شي دي بروفيسيونيل من الاول، بعد كملوا وحدكم. مانيش نعمل في الماركتينغ، مانيش نقص في الماركتينغ، اما ننصحكم اعملوا ايفاليوشن بريليمينير شي دي بروفيسيونيل وخذوا الكونساي نتاع كيفاش معناها الشومان دو روت نتاعكم، ومن بعد توكلوا على ربي. تبداوش تدهمكوا خاطر فلوس نون ريكوبيرابل ووقت باش يمشي لكم في الفارغ، وعام يتنحى لكم الباسان مع يتنحى لكم البروفيل من الباسان اونتري اكسبريس عاود من اول جديد. دونك كما قلت لكم بالنسبه للدوزيام التيرناتيف الشجره هذه بالنسبه لي كانديدا اللي ديريكتومون مسبيينهم لونتري لي بروفانس، وقتها تعملوا ريشيرش على البي ام بي. ثم قرابه ال10 بروغرامات مطلوبين مربوطين باللونتري اكسبريس ديريكتومون، اكثر من 10، اما 10 البارتي فرانكوفون هذوما مربوطين باللونتري اكسبريس ويخولوا لكم تطلبوا دينوميناسيون بروفانسيال سواء من ساسكاتشوان اللي حالة pour le moment، سواء نوفيل-إيكوس، نيو برونزويك، بريتش كولومبيا، كولومبي بريطانيك هذيك، المانيتوبا، كلهم هذوما. لونتاريو افيك لي دو فولي نتاعها كابيتال هيومان والفرانكوفون كي كارتون هذوما عملناو الكارتون ونستناو فيهم يضلوا يوصلوا الكوتا بالنسبة ل 2019. نستناو في الديبار نتاع 2020 دي دوموند معناها باش يعاودوا من جديد. هذوما اون اتون. ساسكاتشوان توا كل جمعتين تنزل 900 ألف معناها البروغرام نتاعها ومحلول بصفة غريبة. معناها ساسكاتشوان سي اون بون التيرناتيف ماتنون لساسكاتشوان. كيف الالبرتا كيف تعيط في دي ميتي سبيسيفيك، هي ونوفيل إيكوس يشبهوا لبعضهم برشا، ونيو برونزويك. هذوما الكلهم لازمكم يا تتبعوهم يا فو دوني لافير ان كونسلتون اللي هو قاعد يتبع في الحكايات هذوما بور ميو فوز اورينتي. دونك اون فوا عملتوا ريشيرش نتاع البي ام بي بروغرام نوميناسيون بروفانسيال، وقتها ديبوزيو الديكلاراسيون دانتيغي نتاعكم للبروغرام هذاك. شاك بروفانس عندها دوسي نتاعها سبيسيفيك، ثم اللي يصب اون ليني، ثم اللي يصب ديكلاراسيون دانتيغي تستنى الواحد نتاعهم. كل بروفانس وعندها سيستيم، وثم اللي تبعثهم بابي كيما الالبرتا مازال تخدم بالبابي. دونك تصبوا لهم الدوموند نتاع الديزينياسيون، يثبتوا لكم في الورقات. لي ديلي نتاعهم سافاري من شهرين بالنسبه لنيو برونزويك، من شهرين بالنسبه للالبرتا ل5 شهور توصل حتى شي 3-5 شهور. نيو برونزويك ساعات تقعد. دونك تجيكم نقولوا اللي هي كيفاش يقولوا يعطيوكم النوميناسيون بروفانسيال ويعطيوكم الديزينياسيون. الديزينياسيون شو معناها؟ ورقه باش تزيدها تمشي الباسان في اللونتري اكسبريس وتعمل اكتواليزاسيون دو بروفيل وتزيدها 600 نقطه. اون فوا زادت لك 600 نقطه اوتوماتيكمون تكون حتى سكورك 300 يولي 900. دونك il dépasse les 470 انيسيال نتاع لي زيكستراكسيون ونرجعوا للبروسيسوس من البوان 5 اللي هو ترون كومان. لا سول ديفيرونس اللي باش تلقاوها هنايا هي في الاخر كي تجيك الفيزا تمشي للبروفانس اللي عيطت لك، مش كيما الاخرى جوكير تمشي بور تو لي بروفانس. هذاك هي معناها كيفاش هو كيفاش يقولوا معناها لوبليغاسيون اللي تعطات لك مع النوميناسيون بروفانسيال اللي انت باش تمشي لها. عيطت لك لالبرتا لازمك تمشي لالبرتا، لانك شي تجالك فوز ديكلاراسيون انترديكسيون تيريتوار 5 سنين. هذا هو غروسو مودو معناها لونتري اكسبريس كيفاش يجرى. سي ان سيستيم كي فيابل يخدم، قاعد الكارتون دوبوي 2015 قاعد يدخل مليح. هو اكثر واحد توا يدخل في
كيفاش نقولوا في لي ترافايور كاليفيي، وهو المحلول سي ننصح برشا معناها يمشيو للونتري اكسبريس ا كونديسيون عندهم الكريتير الاولانيين نذكر فيهم اللي هو عام اكسبيريونس بلوس الكاتيجوري او ا و بي هذيك فيت اتونسيون تنجم تغلطكم، وعندكم اون اني ديكسبيريونس الدبلوم نتاعك سوبيريور، وعندك بروف دو فون حسب الجري اللي حاطينها في السيت نتاع سي سي. المعدل نتاعها 13000 دولار تحطهم في الكونت نتاعك، هذوك بروف دو سبسيستونس بالنسبه للست اشهر باش تجي وتطلع ب 3000 بور شاك بيرسون ا شارج. هذه جروسو مودو شنو هي الحكايه نتاع لونتري اكسبريس. عملت دي فيديو ان فيديو كامل عليها هذه لونتري اكسبريس افيك الكالكول دو سكور وليفاليواسيون، تنجموا ترجعوا له في الشين يوتيوب تبعوا. هذا هو بالنسبه لل اونتري اكسبريس فيدرال. دونك نتعداو للدوزيام ايتاب اللي هي كيفاش يقولوا هو نوفو سيستيم دو سيليكسيون نتاع الكيبيك اللي هو يتعدى ب 11 ايتاب. 11 ايتاب كيف الكيبيك كما تعرفوا اللي هي مسكرة، معناها سكرت من 2015 ما عندهاش مش تاكسبتي في لي ترافايور كاليفي دوبوي ليترونجي، قاعدة تليكيدي في الستوك اللي عندها ديجا ليكيديت الانفونتير نتاعها مع اللوا 9 في جوان اللي فات، ما عندها حتى شيء توا بور لو مومون قاعدة تنفيتي سولمون في لي كونديدا اللي موجودين في الكيبيك لو جور نتاع لادوبسيون دو لا لوا اللي هما 3700 واحد ابوبخي avec une date butoir le 16 janvier 2020 باش يصبوا les déclarations d'intérêt pour avoir des invitations. Les tours d'invitation غاديين يجراو من اكتوبر اللي فات، من جويليا بلوتو بداو لي زيكستراكسيون اللي هما للجماعه اللي موجودين هنا. باهي لونتري شنو اسمها هي سيستم اغيما و ترافايور كاليفي نتاع الكيبيك، شنو هو الباز نتاعو؟ سي لو ميم برانسيب، سي لا ميم فيلوزوفي تاع لونتري اكسبريس. شنو معناها؟ اون ديكلاراسيون دانتيغي قبيله، لا سول ديفيرونس اللي في لونتري اكسبريس ما تنجم تدخل باش تعمل ديكلاراسيون دانتيغي كامل توصل 67، الكيبيك لا تنجم حتى ما تخلطش السكور السوي داكسبتاسيون نتاعهم 50 بوان بالنسبة للسيليباتير ولا 59 بالنسبة للكوبل، تنجم تدخل للباسان أغيما. هذه علاش شنو نقولوا معناها احنا معناها الكيبيك تخدم في مخها باش تربح فلوس سي تو. هذا شنو نجمو نفهمو معناها نشوف انا بيرسونيلمون اللي الفيدرال بلوز اونيت في الريزونمون نتاعو. شنو معناها؟ يقول لك اعمل ايفاليواسيون كانك ما تنجمش تدخل من غير ما تصب من الاول. الكيبيك تقول لك ابدا صب، اعمل لي تيست نتاعك، اعمل ليفاليواسيون كومباراتيف دو ديبلوم نتاعك، صب ونعيطولك تخلص الفلوس ومن بعد يكالكلوا لك السكور يقولوا لك ماكش مقبول ولا يجيك ريفيو. هذه الحاجة اللي تخفى على ما نقولوش الكل، مي على جميع المترشحين الكل تخفى عليهم اللي هما ils peuvent déposer l'argument gratuitement، اما يخسروا فلوس التستوات نتاعهم les évaluations comparatives du diplôme، ومن بعد يعيطوا لهم يدفعوا تو باش يولي 802 دولار الدوموند دو كالكو دوموند دي سي اس بي دوموند سيرتيفيكات سيليكسيون بيرمانون، ويعملوا لك ليتود دو دوسي في 4 شهور تجيك ريفيو خاطرك ما خلطتش السكور. دونك نرجعوا لنفس النصيحة الأولى، اعملوا ايفالواسيون دو سكور سولون الجري نتاع الكيبيك قبل ما تبدا. دونك اسيغيفو اللي نتوما تفوتوا 50 بالنسبة للسيليباتير و 59 بالنسبة كيفاش يقولوا هو للكوبل قبل ما تنطاميو البروسيدور من أصله. دونك عملوها chez un professionnel de préférence pour minimiser les risques des faux calculs. يعملوا لكم ثم كالكولاتور اون ليني، ثم باج، ثم دي سيت يعملوا لكم كالكول اون ليني اوتوماتيكمون، راهو يغلط على خاطر اليونا الكريتير نتاع الدبلوم كي رونتر اون جو، ثم دي ديبلوم كي سون با conciliables avec le système québécois، ثم دي ديبلوم كي ont été changés، ثم دي ديبلوم اللي قراوهم قبل والنيفو نتاعهم تبدل يكون اسمه ليسونس، اما هو ما يعطيكش الباك يعطيك الديك باغ اكزومبل على خاطر هو خذاه قبل 1998. هما دي كاركتيرستيك لي بروفيسيونيل هما اللي كي مانيبول لي دوسيي يعرفوهم شنو هما الكاركتيرستيك نتاعهم pour ne pas avoir
لو ريسك دافوار ان ريفو بعد ما تبدا البروسيدور وعيطوا لك وخلصت ودفعت الورق نتاعك بالتراديكسيون وتجيك ريفو عادي. هذه هي الكيبيك. نقولوا احنا اللي كيفاش هو آه، نقولوا معناها بالإضمار ولا ضامنين هكاك نو أسافوار يمكن هما حطوا هكاك السيستم هما اللي فتحوا اللي قال لهم باش نعملوا السيستم هذايا فعود يكالكليو لك السكور كيما تو باغ اكزومبل نقولوا نيو برونزويك اللي مازالت كي هبطت السيستم كيما لا ريما عملت فيه كالكولاتور تدخل تدخل لي دوني نتاعك تعطيك السكور كي تطلع 67 تتعدى ما عندك 67 يقول لك لا ما غير ما تخسر فلوسك يبقى لا يخليك صب جراتوي اللي اوفير جراتوي اغيما صب اعمل بروفيل ومن بعد تجيك ريفيو عادي جدا زاد خاطر كنتي تو با سو كالكولي ولا ايفالوي فوتر سكور و سورتو افيك دي كريتير موديفيابل كيما الدومين دو فورماسيون يتبدل ما بين من العام للعام ويخليك في التسلل تنجم انت تصب الدوموند سي ريترو اكتيف يطلع لك الريفيو كيما جات بلوزيور في العوام السابقه. دونك أول نصيحة اعملوا كالكول سكور نتاعكم عند دي بروفيسيونيل ومن بعد كملوا وحدكم كي ما تحبوش تصرفوا هذه هي النصيحة نتاعي. باهي عملتوا ليفاليواسيون نقولوا نتاع السكور نتاعكم باش تدخلوا لاريما لاريما سي امبورطون باش تدخلوا فيه لي دوني نتاعكم gratuitement. باغ كونطخ باش يطلب عليك لي تيست لينغويستيك بوغ اتر معناها بوغ فالوريزي فوتر بروفيل والدوسي نتاعك تصب التيست لينغويستيك نتاعك اللي هما اكسبتابل كل نوعا ما بما فيهم التي اف كيبيك ويكسبتي على عكس لونتري في اونتري اكسبريس فيدرال يكسبتي الكومبليمونتاريتي دي تيست معناها تيست ما جبتش فيه ريزولتا في ايبروف تنجم تعدي سولمون ليبروف هذيك وتعملها كومبليمونتير يحسبوها. باغ كونتر بالنسبه للفيدرال نو التيست يقول لك لازم نيفو 7 دونك دون تو لي ايبروف 7 تجيب واحده منهم طايحه تعاود الكل. هذه هو كاركتر بلوز اكزيجون لونتري اكسبريس فيدرال مش كيما الكيبيك يقبل لك دو تيست واحد ترقع به الثاني اللي ما جبتش فيه سكور. عملتوا التيست لينغويستيك نتاعكم وهنا تجي ليفاليواسيون كومباراتيف دو ديبلوم. اللي سائل ان يسال يقول وهو دائما نشوف هذه في لي جروب سوسيو ولي فيسبوك اللي هذا مش سي با اوبليغاتوار وعلاش نعملوا فيها مش طالبين علينا كل شيء ني با اوبليغاتوار حتى لا غيما غراتوي. اما من بعد الدوسي نتاعك وين باش يوصل كي ما تحطوش انت ايفاليواسيون كومباراتيف دو ديبلوم سواء المينيستير سواء لومبلويور شكون باش يختار قدامه دي ديزان دانجينيور دانفورماتيك واحد منهم كلهم عاملين لي دي تيست لينغويستيك نتاعهم واحد عامل لي فرونسي والاخر عامل لي فرونسي وانجلي والاخر عامل لي فرونسي وانجلي وعامل لي ايفاليواسيون كومباراتيف انا شكون باش نختار لي الدوسيه الاحسن والاسهل واللي معناها الكريديبيليتي نتاعو واضحه بدوكيمون اوفيسيال بالطبيعه باش نجي لواحد قال لي مش حاطط لي شيء معناها وهما زوز انجينيور انفورماتيك بالطبيعه باش نختار لي دوسيه احسن. سي لوجيك n'importe quel employeur il fera ce raisonnement هذايا avant de sélectionner les candidats. هذايا بالنسبه للامبلويور ونفس الكريتير بالنسبه للميدي. الميديا حتى هي باش تعمل دي كريتير دو سيليكسيون الكريتير نتاعها باش يكونوا سيليكسيون اوتوماتيك بار logiciel et système de filtrage في السيستم Arima. Donc automatiquement باش يحط critère je veux des informaticiens qui justifient un niveau linguistique 8 ou 9 par exemple avec un niveau basique avec ou sans test de langue avec un niveau de compétence de scolarité par exemple un bachelor ولا un master québécois يحط لك الفلتر العباد الكل اللي ما عندهاش او سي دي حتى حد ما يعيطوا اوتوماتيكمون سهله برشا. il faut penser dans ce raisonnement نقول لكم اعملوا لي ايفاليوشن كومباراتيف مانيش نلعب معاكم ومانيش نقول لكم معناها هو مش مطلوب لمصلحتكم وانتم احرى. دونك ليفاليوشن كومباراتيف نتاعكم وهذه دوطخ بار ليفاليوشن نتاع الدبلوم نتاعك وليفاليوشن نتاع السكور نتاعك il se verra accélérer علاش خاطر ديجا رابح شهرين لثلاثة شهور ايفاليوشن كومباراتيف اللي هي حاضر السيرفيس في الميدي في الميفي خدم الخدمه هذيا وحط لهم الريزولتا دونك لاجون ما عادش باش يثبت الدبلوم اللي هو اكثر حاجه باش يولي يثبت سولمون ليكسبيريونس لي تيست لينغويستيك سون دي رابور حاضرين ما عندهم باش يثبت لك جيت فواياج عندك شي صغار هذاك هو شنو باش يثبت الدوسي مع 6 شهور تولي تنجم تاخذ 3 4 شهور سي اس بي نتاعك. هذه هي كونساي دو جو. دونك عملنا ديكلاراسيون دانتيغي نتاعنا في اللاغيما هنا السؤال اللي يطرح نفسه اللي احنا مازلنا ما خديناش الريبونس نتاعو نستناو في الريبونس ديسي كيلكو سيمان اللي هو الجري دو بونديراسيون في السيستم اريما كما قلنا احنا في الاس سي جي
تاع لونتري اكسبريس، يكالكل لك السكور نتاعك سولون قلت لكم كريتير فيزيو ايكونوميك، وعندك كومبيتونس ترانسفيربيليتي دو كومبيتونس هو ريكوبمون دو سي فاكتور ما بين بعضهم سولون اون اوتر غري. هذايا باش يكون موجود علاش؟ خاطر ريغلومون هبطوا وديكلاراسيون هبطت في الجازيت اوفيسيال في 30 اكتوبر اللي فات، قالوا اللي هو موجود، اما السكور بالضبط مازال ما هبطش. هذايا نستناوه الجمعتين هذوما بتيتر بروميير سيمين نتاع جانفي، ما il va pas tarder باش يهبط السكور هذاك، على اساسه باش العباد الكل تعرف هو وين في وسط الباسان اريما. خاطر الباسان اريما توا في 140 الف، 140 الف فسافوار كاملين ماهمش كاملين، دي فو بروفيل دوبلون ما نعرفوش هذا الكل. اما ثم 140 الف كومبيتيتور باش يعيطوا منهم 18 الف ماكسيموم في 2020. 18 الف معاهم جماعة البيك، هذه il faut la mettre en considération. ودونك النومبر اللي n'est pas très grand بالنسبة ل 2020. علاش؟ هنا باش نصدمكم معناها، من بعد باش نعطيكم السوليوشن اللي حسب ما فهمت انا نتاع الميفي. دونك النومبر اللي ريستران بالنسبة لي ترافايور كاليفي، ثم نيغوسيسيون باش يحاولوا يطيحوا في كيفاش يقولوا هو الباريناج والدوموندور دازيل مع الفيدرال. ما نتصورش باش يوصلوا لهم باش يعطيوهم لوتوريزاسيون باش ينقصوهم هذوك الكل، خاطر il a une obligation d'accepter le même pourcentage de demandeurs d'asile كيما البورسنتاج بوبولاسيون تاعها كيبيك سولون لاكور كندا كيبيك. دونك النيغوسيسيون مازال مع الفيدرال، ما تستناوش حاجه كبيره من لي نيغوسيسيون هذوك، الفيدرال مش باش يعطيهم شيء. دونك النومبر دو ترافايور كاليفي باش يكون صغير، صغير بالنسبة ل 2020. احنا والبروجرام نتاع البيك كيفاش هو النيغوسياسيون اللي قاعدة تجرى توا بعد لانولاسيون نتاعو في نوفمبر اللي فات. هما انوليوه، كانوا يحبوا يسكروه اصلا، معناها ينقصوا فيه لو ماكسيموم بور دوني لا شونس للاغيما باش يعطيو اكثر سكور لجماعة الترافايور كاليفي من لاغيما. اما توا بما انه رجع السيستم البيك، نستناو شنو باش يجرى فيه المخرجات نتاعو. خاطر كان يقعد البيك بالصفة نتاعو توا travailleurs qualifiés à l'étranger ils n'auront pas de chance. علاش؟ على خاطر الكوتا نتاعهم باش تاخذوا البيك الكل، البيك يدخل في ال 12000 في العام. دونك النوم هما 12000 ولا 14000 ينجم البيك ياخذهم الكل. كان ما عملولوش دي ليميتاسيون سيرمون باش ينقصوا فيه سيرمون، ولا او بيغ دي كا ينجموا يعملوا له ان كوتا، معناها البيك ما يكسبتيو كان 3000 ولا 4000 باش يخليو الشونس للاريما. هنايا المينيستر قعد في انغروناج كبير، لازمو سوا باش يسيب البيك ولا باش يكسبتي لاريما. كان يخلي البيك كما هو باش تضرب في لاريما، وكانت تضرب في لاريما ديجا كلاو الوجه، معناها ديجا عام 2019 ما عيط لحتى حد، وانيولا 18000 دوسي، والسيستم عنده فونكسيونيل عنده عام، واللي دون لوبليغاسيون دو لو ديكلونشي بالنسبة للريسورتيسون اترونجي. دونك هو في بين المطرقة والسندان، ونشوفوا له الحل اللي باش يعملوا في قادم الأيام. نرجعوا للاكسبليكاسيون تاعنا، ساعات نخرج على الموضوع. دونك عملنا ديكلاراسيون دانتيغي نتاعنا، ونستناو الاس سي جي نتاعنا هذه اللي سميتها انا اس سي جي على منوال الترافايور كاليفي فيدرال. الاس سي جي هذه كما قلت لكم الجري دو بونديراسيون مازالت ما جاتش، نستناوها باش تهبط. اون فوا جات معناها تو لي كونديدا سورون تريي سورون لوردر كرواسون نتاع السكور هذاك. هما السكور هذاك باش يعطيك، ووقتها باش نستناو لي سكور ديكستراكسيون كيما الفيدرال اللي توا 469. دونك الكيبيك بوتيتر سولون الجرين جديد نيمبورت كوا، تقول مثلا اللي سكور فوق 350 هذاك il peut déposer الدوموند نتاعو، دوموند سي اس بي اللي سيرتيفيكات سيليكسيون بيرمانون، يبعث اوراق ويخلص الفري غوفرنمونتو ويستنى الدوموند نتاعو. دونك هنا الجماعة اللي فوق السكور ديكستراكسيون باش تجيهم ديريكتومون لانفيتاسيون للسي اس بي، والجموع الاخرين الكل اللي اقل ما باش تجيهم شيء، ما تجيهمش، يقعدوا يستناو في الباسان اغيما اللي هو عام وتفسخ وعاود من جديد. دونك هذوما شنو عندهم؟ كيما قلت لكم الكات بريم. شنو الالتيرناتيف الثانية؟ هي الريشيرش دوفر دومبلوا فاليد. الريشيرش دومبلوا فاليد كيفاش تجرى هذه الريشيرش دومبلوا فاليد؟ تدخلوا الجيشي دومبلوا كيبيك بلاسمون
emploi-québec.qc.ca, je crois, comme ça, .gov.québec, quelque chose comme ça, mettez placement Québec. غاديكا تلقاو les offres d'emploi اللي les employeurs ont l'obligation de les publier pour recruter des candidats. Déjà هذوك البروسيسوس نتاع الريكروتمون يبدا من غادي انتم تدخلوا غادي شوف تلقاو لي زوفر دومبلوا وتلقاو لي كوردوني نتاع لومبلويور ما فيها باش يا تهزلو تليفون يا تبعث له ميل تقول له انت البروفيل هذاك الاوفر نتاعك هذاك اللي عامله لا بوبليكاسيون راني elle me satisfait ايش رايك يا سيد تعمل لي اوفر دومبلوا فاليد l'offre d'emploi valide c'est rien du tout c'est un formulaire avec quelques documents fiscaux ياخذها من عند الكونتابل نتاعو $200 et dépose demande وهذه l'offre d'emploi valide à partir من février 2020 باش يولي ينجم l'employeur يقدها في البيرو نتاعو معناها باش تقول له عنده accès en ligne للبورتاي أغيما ينجم يعمل فيه une offre d'emploi valide دونك للجموع اللي باش يجي السكور نتاعهم ضعيف اوتوماتيكمون هذه دوزيام التيرناتيف اللي عندكم من ناحية تعطيكم l'employeur يعمل لكم الاوفر d'emploi valide وتجيه الديسيزيون نتاعو ويعطيكم لاكور افيك ان نيميرو دو ريفيرونس اللي هي لوفر نتاعك فاليدي باسمك انت سي اون بروميس دومبوش انت اوتوماتيكمون شنو باش يجرى الميفي باش تجيها لوبليغاسيون دو فو كونفوكي كيفاش يقولوا احنا تبعث لك انفيتاسيون اوتوماتيكمون و دوطخ بار السكور نتاعك باش يلقى يتزاد من 8 ل 14 بونتو سولون لوفر والبلاصه نتاعو معناها دون بار vous allez gagner la rapidité في l'invitation dans deuxième lieu le pointage نتاعكم il sera boosté de entre 8 et 14 points 8 مثلا جاتك اوفر مونريال تاخذ 8 par contre تجيك في الاكتيفيتي بي تي تعطيك قرابه ل 14 بونت وكان صدقني ربي حسب الكري دونك هذه هي دوزيام التيرناتيف نتاعكم تصبوا دوموند سي اس بي في مون بروجي كيبيك ما عادش في الاريما تمشيو للبورتاي الثانيه باش تنجموا تكملوا البروفيل نتاعكم باش تزيدوا الاوفر نتاعكم باش تزيدوا النومبر دونفون باش تزيدوا الفيزيت نتاعكم لكندا كان جيتوا لكيبيك قبل باش تزيدوا المومبر دو لا فامي خوك ولا بوك اللي عايش هنايا هذا الكل ديبوزيوه ومن بعد تخلصوا 780 باش تولي 792 جو كخوا باش تزيد في جانفي هنا تخلصوهم وتجيكم وتديبوزيو تجيكم ليست دو دوكيومون بيرسوناليزي وتصبوا الورق نتاعكم وتستناو الريزولتا اون فوا جاتكم السيرتيفيكات سيليكسيون بيرمانون وقتها تعداو الفاز فيدرال باش تطلبوا الريزيدونس بيرمانونت من عند اي ار سي سي اللي هي ميغراسيون ريفوجي سيتويانتي كندا وتاخذوا نتاعكم تاخذوا تعملوا فيزيت ميديكال نتاعكم وتجيكم لتر دو بيومتري وتجيكم الفيزا باغ لا سويت البروسيسوس هذايا الكل ياخذ لك في 6 اشهر بالنسبه للسي اس بي وتوا بوغ لو مومون 18 شهر بالنسبه للريزيدونس مي باش يمشي وينقص حسب الكومونيكي وحسب الاوردر اللي عطاه ترودو المينيستر دي ميغراسيون الجديد نتاعو قالوا طيح لي في لي ديلي sûrement il va réagir dans ce sens et vous allez voir que les délais fédéraux seront diminués d'une façon raisonnable ما نقولوش 6 اشهر كيما لونتري اكسبريس مي sûrement باش يحسنوا في الروندمون نتاعهم هذا هو بالنسبة قلنا كيفاش يقولوا بالنسبة للسيستم أغيما دونك ريكابيتولون ثم حاجتين ناقصين اللي هي الجري دو بونديراسيون تاع السيستم أغيما مازال ما نعرفوهاش نستناو هذه الأيامات الجاية لي ديبي دي زيكستراكسيون بريفو ديبي 2020 إن شاء الله rien n'est officiel ما من الوزارة مازالوا ما كومونيكيو شيء وما قالوا شيء وما قالوا شيء الحاجة اللي احنا نجمو نفهموها ونجمو نستخلصوها اللي ثم شيء كبير برشا هي حيلة معناها كيفاش يقولوا ان استراتيجية اللي عملها الكاك اللي هذه باش تفهموا فيها شنو علاش البولفيرسمون الكبير في السيستم في البروغرام ترافايور كاليفي نتاع الكيبيك هذه نفهموها من شنو اسمه هو الدياغرام هذا شنو معناه نجيو نشوفوا احنا الخط الاولاني الفوقاني هو لي ترافايور كاليفي بيرمانون ادمي والخط اللوطاني اللي هو لي ترافايور تومبورير ادمي اللي هما يجيو بلي كونترا ترافاي في البروغرام بي تي تي اللي هو بروغرام ترافايور تومبورير دو كيبيك بي تي تي كيو كوردو الخط الفوقاني شوفوه كان وصل لحد قريب 35000
في les années 2010 2011 معناها كل شيء، ومن بعد مشى ينقص مع الريستريكسيون تاع الجوفرنمون فيدرال، الجوفرنمون ليبرال اللي كان وقتها، حب ينقص خاطر الانفونتير نتاعو وصل ل 110,000 دوسي اون انستونس، نقص في الادميسيون وبدا يتريتي فيهم حتى شي 2019 18,000 نحاهم البيك. باهي نشوفوا التوندونس نتاعو ماشي وينقص ماشي وينقص ماشي وينقص. ال 20 000 tout combiné معناها travailleurs qualifiés permanents راهو il englobe travailleurs qualifiés du Québec les ressortissants étrangers ومعاهم البيك معاهم البروغرام اكسبيريونس كيبيكواز اللي هو وحده يدخل في ال 12,000. معناها النومبر نتاع لي ressortissants étrangers ماشي وينقص اون لو كومبارون مع جماعة البيك. هنا ايش نشوفوا الديتورنمون من 2018 اللي هو العام اللي دخلت فيه معناها بداو وقفت الدنيا الكل، وتبديلة البيك تبديلة الجوفرنمون نشوفوا اللي كروازمون جرى افيك اون اكستنسيون فينومينال بالنسبة لي ترافايور تومبورير. شو معناه ترافايور تومبورير؟ معناها الجماعة اللي جايين بكونترا افيك ان ستاتيو دو ترافايور تومبورير. هنا نفهموها في ليميسيون اللي قاعدة تتبعث، السوتيان اللي تعطي فيه الجوفرنمون، الرومبورسمون للامبلويور اللي يحب يعمل d'une partie des frais بالنسبة les employeurs qui optent pour ce démarche اللي تمشي بالétude d'impact sur le marché du travail ou recrutement depuis l'étranger. شفنا plusieurs missions سواء تعاملت مع كيبيك en tête ولا مونريال en tête عاملينهم على l'étranger يمشيو يجيبوا اخر واحدة توا حتى كشي 20 جانفي ثم كومباني نتاع كيبيك en tête كومباني دو ريكروتمون انترناسيونال اون ليني باش تحل تصبوا السيفيات نتاعكم ديريكتومون البروفيل نتاعكم وتجيكم دي كونفوكاسيون بور دي زونتروتيان فيا سكايب. هذه معناها نشوفوا لي توندونس الكل ماشيه للريكروتمون على لترونجي في ستاتيو تومبورير. هنا اللي سال يوصل شنو هو الهدف نتاعو الباك دون سو سونس. الباك هذايا الهدف نتاعو حسب ما فهمت سياسي اكثر منه. علاش؟ حب يضرب عصفورين بحجر. العصفور الاولاني اللي هو المارشي دومبلوا نتاعهم اللي اون بلان امبلوا، معناها il y en a un problème pénurie de main d'œuvre. Donc pour remédier immédiatement sans avoir معناها recours ولا تستنى l'attente نتاع الفيدرال اللي عامين توا باش يعطيك résidence permanente. Donc le moyen le plus court la solution هي l'UMT اللي هي 6-8 شهور يجي معناها الكانديدا من بلاده avec un contrat de travail avec un statut temporaire. الحاجة اللي شنو باش يربط فيها هو اللي السيد جاي اوفر دومبلوا افيك ان كونترا فيرمي. السيد ما ينجمش يتحرك من بلاصتو فك البروفان فك الريجيون ولا حاجة كان بالاكور نتاع العرف نتاعو ولا ثم دي ريستريكسيون دون سو سونس. هذه من ناحية. دونك هنايا لوفر دومبلوا يكون رابيد، لومبلويي يجي ديريكتومون افيك ان ستاتيو بروفيزوار معناها ما عندوش الحقوق الكل، معناها اللي فاسيلمون مانيبيلابل، ينجموا يطردوه ينجموا يخرجوه ينجم يبطل الخدمة يخرج، البيرمي دو ترافاي نتاعو يتيح، كونترا دو ترافاي فيرمي وماهوش ريزيدون بيرمانون اللي هو بعد 3 سنين مازال ما ينجمش ياخذ السيتويانتي وما ينجمش يفوتي للليبرو. سي سا خاطر كل ما يجيو دي ريزيدون بيرمانون وياخذوا السيتويانتي قد ما الباس الكتورال نتاع لي ليبرو تزيد تكبر. هما الكاك ما يحبوش الفازة هذيا de telle sorte de préférence avoir le plus de statut temporaire. ما عندوش الحق باش ياخذ السيتويانتي وما عندوش الحق باش يفوتي. هذا هو الهدف نتاعهم نتصوروه استراتيجي ماشي دون سو سونس، على خاطر كل ما تربح كل ما لي زيميغرون يجيو ياخذوا السيتويانتي كل ما يفوتيو اكثر للليبرال اللي هما يوليو ماجوريتير يوليو ماشيو يوليو يمشيو لي بروغرام نتاعهم. وهذايا هو الهدف نتاع الكاك الاستراتيجي الغير معلن اللي انا استشفيته مع السيستم هذا. يقول لك صحيح pour répondre aux besoins des régions، صحيح من l'arrimage مي خلي اعمل l'arrimage selon programme travailleur qualifié avec un processus rapide ولا négocier مع الفيدرال pour amener les gens plus rapidement. Ça ce sera plus convenable. اما انت تدز dans le sens اللي انت تحب des statuts temporaires تحب des contrats de travail
limité dans le temps. علاش pour mettre كيفاش نقول l'épée de Damoclès على الرقاب نتاع لي بيرسون. il est obligé de se déplacer dans une région وفي نفس الوقت مربوط بكونترا فيرمي مع l'employeur هذاك وتزيد له انت تحط له des exigences de test de valeur. فهمتوا السونس كيفاش معناها يحب يسكر على الترافايور كاليفيي باش يزيد الترافايور تومبورير. هذه من ناحية. من ناحية أخرى الاستراتيجية نتاعو ضرب العصفور الأولاني هذاك. العصفور الثاني هو بوغ كونتورني الكوتا نتاع اللي حطها لروحو والبروميس الكتورال نتاع ال 40000 واللي ماشية وتطلع. دونك هنا كان نقولوا عنده 18000 في العام ترافايور كاليفيي ريزيدون بيرمانون. D'accord. Par contre, عنده النومبر دو travailleurs temporaires illimité. هنا يجيب قد ما يحب ويستحوذ على الكوتا اللي حاجته بها dans le sens اللي هو intégration francisation. les statistiques نتاعو تمشي مريقلة. Par contre, le nombre de travailleurs temporaires va s'exploser. explosion كبير في الترافايور temporaire. هذا الكل يخول له اللي هو مشكل. اما هنايا انا نحب نسطر على حاجه بركه وجاتني الكعادة ديجا. شكون قال لك خاطر الستاتيو تومبورير الي ريجيد بالنسبه للترافايور وبالنسبه للامبلويور وبالنسبه للايكونومي دون فاسون جينيرال. فاش نجيبو هذا السيد جاي افيك ان بيرمي دو ترافاي ان بيرمي دو ترافاي تومبورير. اوكي جاب الفامي نتاعو معاه مرتو جات معاه بيرمي دو ترافاي اوفير جاب صغارو دخلوا وبداو يقرا avec un contrat. نقولوا توا on est dans une situation de pénurie d'extension économique. الكيبيك به ماشي. شكون ضامن لنا اللي dans 6 mois اللي l'économie باش تقعد dans ce sens avec une modification économique mondiale وهالشومباردمون في les critères ou l'évolution تاع les technologies. شكون قال لنا اللي des secteurs spécifiques يقعدوا في نفس الكرواسونس نتاعهم. نقولوا احنا dans un sens نقولوا مثلا في التكستيل توا اوكي ثم بليزيور دوموند. جات بعد 6 اشهر الصين قالت لك راني باش نعمل براداج دو بري يونيفرسال وتعمل انونداسيون مارشي مونديال بابخي تكسر السوق الكل. اوكي نحطوا ايبوتيز اللي جايين بكونترا دو ترافاي باش يخدموا هنا بالتكستيل. شنو باش يجرى؟ باش يعملوا لهم اغي دو كونترا. شو معناها؟ بور ريتيسونس ايكونوميك. هذايا يخول له لومبلويور يليسونسيه الكوندا يعمل كوبيور نتاع الكونترا هذاك اون بتيت انديمنيتي حكايه فارغه والسيد يلقى روحه على برا. السيد يلقى روحه على برا افيك ان ستاتيو تومبورير. عمل ديراسينمون من بلادو جاب فاميليا نتاعو مرتو تخدم افيك ان بيرمي ترافاي اوفير وقفلها على خاطر هو وقف. ولادو كيف كيف. شنو باش يعمل السيد؟ خسر من غادي وخسر هوني وخسرت الكيبيك معناها الفورس دو مان دوفر نتاعو معناها الكل باش تطلع خاسر. هذايا ما نشوفوهش ما نجموش نحسوه كان كي تجرى روتورنمون بروسك في ليكونومي اللي هو ينجم يجرى خاطر لي استراتيج ils doivent mettre en considération tous les hypothèses. هما ماشيين في مستوى اللي هي توا ليكونومي سي بون اكستنسيون بلان امبلوا اون ا بوزوان ماشيين بالديمارش هذيك باللوجيك سون بروندر ان كونسيديراسيون هذوما التغييرات نتاع ليكونومي اللي تنجم تجرى في اي لحظه. باغ كونتر كان جا السيد ترافايور تومبورير اللي هو عنده ستاتيو ريزيدون بيرمانون اوتوماتيكمون خرج من عند هذاك يمشي يبدل يعمل غي اورينتاسيون دو كارير. كان يخدم في التكستيل يعمل فورماسيون كومبليمونتير ويبدل يخدم في جو سي با دي نيمبورت كوا في البلومبوري عمل فورماسيون بعام وخرج ولا بلومبير. يلقى الالتيرناتيف والفامي كامله نتاعو تلقى الستاتيو نتاعها ليغال قاعده تخدم وعايشه الانستالاسيون الي ليبر. انا جو فوا دو سو كوتي الحكايه هذيا الاستراتيجيه نتاعو باينه واضحه كل شيء. وزاد اكد هي لي البارح ولا هي البارح كي بعثت المينيستير دي ميغراسيون كو دوموند نتاع الميزاجور نتاع البروفيل اريما نتاعكم افيك لي كونسونتمون بور افوار des invitations les missions à l'étranger et pour recevoir des contrats de travail. Donc الاستراتيجيه وضح السيد جوليان باريت شنو الاستراتيجيه نتاعو. Il veut miser sur les contrats de travail avec les offres d'emploi valides ou les contrats directs. معناها il va privilégier les travailleurs temporaires vis-à-vis les travailleurs permanents. هذا هو لهدف في باش يقولوا في نفس يعقوب لغاية في نفس يعقوب باش يربح دون بار الكوت
الباز إلكتورال نتاعو ما تزيدش تضعف، خاطر كل ما يدخلوا لي ريزيدون بيرمانون تضعف قدام الليبرaux. وفي نفس الوقت il va combler le besoin sans affranchir les quotas اللي حاطينهم لرواحهم les promesses électorales نتاع السيليكسيون نتاع les travailleurs qualifiés permanents. هذايا هو طولنا اليوم في الحديث. هذايا هو بالنسبة لليوم شنو هو الموضوع اللي حكيناه. إن شاء الله عجبتكم. اللي ما تفرجش في الحكاية هذيا يعاود الفيديو تنحطوه على اليوتيوب إن شاء الله dans quelques instants. نتمنى لكم عام 2020 إن شاء الله موفق. إن شاء الله تكون لكم فاز ديبار نتاع البروسيسوس ديميغراسيون هذايا réellement. On est tanné d'attendre, tout le monde فدوا plusieurs personnes صابين في البسام من 2016 تعبت تستنى. هذايا il dépasse معناها le pouvoir d'action des consultants soit les محامين soit n'importe. هذايا des décisions politiques ou des gouvernements qui décident. ما ينجم حتى حد يدخل. on doit s'aligner ونتبعهم. وفي نفس الوقت الميغراسيون يقول لك c'est un privilège c'est pas un droit. كل واحد حر في بلاده يدخل اللي يحب ويخرج اللي يحب ويقبل اللي يحب وهو كيا tous les ficelles et les règles du jeu. هذايا هو بالنسبة اليوم. نصيحة اليوم كما قلت لكم veuillez accéder أول حاجة سواء الكيبيك سواء الفيدرال اعملوا l'évaluation préliminaire نتاعكم chez un professionnel. احنا on assure ce service. هذايا عندنا السيرفيس دو كالكول دو معناها l'évaluation préliminaire selon le programme اللي تحبوا عليه سواء الفيدرال avec tous les programmes en annexe نتاع البي ام بي programme nomination provinciale ولا الكيبيك selon الجري نتاع travailleurs qualifiés نتاع الكيبيك. tous nos coordonnées تلقاهم في السيت bienvenuecanada-immigration.com. كونتاكتيونا ابداو على قاعدة صحيحة ومرحبا بكم وإن شاء الله ربي يوفق الجميع.